أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. رب اغفر وارحم إنك أنت الله الأعز الأكرم. اللهم اغفر لي خطاياي وذنوبي كلها. اللهم اغفر لي ذنبي وتب علي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني. اللهم اغفر لي واهدني. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي رحمتك أرجى عندي من عملي. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. آمنت بالله صدق الله العظيم.